احتفاء راية. رانا نشوفوا هنا غير الراية الوطنية، هذه صور رائعة باش نبينوا باللي حنا كاع شعب واحد. رانا نشوفوا ثاني تغييرات أمنية، هذو les fourgons ناقلات قوات الشرطة ما كانوش هنا واحد الوقت، هم داروهم جديد. هذه تواجد هنا على جال الرايات هذوك.